ودق بوق الحرب وتلاقن الشيلات، والخيال الاصلي تعب الشقرة، وهن سباع واحدهم يهز القاع، راح على السواتر بيها اخذ شمرة، وصاحب كل علات الصوت بالميدان، انا ابن الكلافة وهم خشم سمرة، ما نهتم وحق عباس راعي الزود، نتونس بطقهن والقلب جمرة، بينا حرورة تقتل فازعة على الموت، ثار سبايكر والنهر والحفرة، ورغم هذا الجرى بس ما جزعنا بيوم، وراوينا العدون عيوننا الحمرة، وهبت هبة وحدة السوق والإصلاح، وسيد تخير راح وطلعت الشطرة، الجبايش والفهود الماغفة وعلى الماو، القلعة والرفاعة إلهم السطرة، أورو يا النصر والفجر متحزمين، الفضلية والبطحة رواحهم خضرة، الطاروا يا الحكيكة بهوست الميدان، ساروا ليلهم حد ما طلع صبحة، والدواية جت بيرغ نصرها يلوح، هلا بطيبة تهنى وهورنا وملحة، جاو أهل المدينة الصاحة والغراف، ما كانهم بعركة كانهم بفرحة، هدوا هدوا وحدة حزام ويا حزام، والحزام قوي ما واحد يطرحه، كان افرح بطقهن من يصيح طياح، وحق حيدر علي ما واحد يشرحه، ونهوس ما نطخ والراس يعلى بزود، واهل ذي قار شدوا للوطن جرحه. من هذا الإبداع، من إبداع مدينة الإصلاح إلى مدينة سوق الشيوخ، سيرتقي هذه المنصة الشاعر الكبير عبد الرحمن الريساوي، حيوه بالتصفيق. أحير من أرد أطب بهيج موضوع، أحير من أرد أطب بهيج موضوع، وإن كانت لدي بهاي شمرة، ولكن من نخوض بحضرة النور للمهدي وعلي محتار شقرة. الله يسلمكم. يا بعدهن شعطلك ما تجي، يا بعدهن شعطلك ما تجي، يا ثوب ظل من الدمع ما نقع، مولاي كاتن الهضم والقهر ما ندري قلبك لو قلبنا انشلع، يا يوم نسمع بالسماء الوحي ابن الزكية المنتظرته طلع، وحق الحجة الوادم لبيته، وحق الحجة الوادم لبيته، بالذر كنت انا وصوتك، الليلة الفرح بعيوني لبيته، الصباح الله يا مهد الرافضي، يا الحر يا الحر خلت واسماك طباها الغراب، يا الحر خلت واسماك طباها الغراب، شم صبرك ولا اليوم سيفك بالقراب. الله عليك، الله يسلمك. يا الحر خلت واسماك طباها الغراب، شم صبرك ولا اليوم سيفك بالقراب، الم صبرك شنو سيفك بغمداه، الم صبرك شنو سيفك بغمداه، وصم الصبر شو خلص بغمداه، يا ثار الله العدو تمادى بغمدان، تشر بينا وربعنا تريد حيه. ويجي السامع من القفل يقول تعب وضع الفقير وبان جرده، وضماير ممحله وقلوب، سيف الحق يا غايب قوم برقبة كرد ونفسه دنية على أموال الشعب. طبعا أحسن الله عملكم، الله يسلمكم. أنا كنت محضر قصيدة عباس بخت الطايفة بالسماء وبدي اللي أقراها قبل كم يوم ما خلونا، هسه أستاذ مصطفى صار بخدمتكم، حوا صار بخدمتكم. عباس بخت الطايفة بالسماء، الما يوم وصلت يم ملامح بشر، بس مرة بن يعقوب شاف بحلم، وكم سنة تحقيق حلم انتظار، وانت بمرامك وين ما حاولت ما تنعرف كوكب بهيئة بشر، فوق وحدر تأثير لك على الوضع، واكثر شي لما تقترب للنهر تنشف رياقه ويبقى يتوسلك عصرة مكض السيف قلبا عصر. عباس لو موسى على راس الوقف، فقار لو عصة جسم للظهر، من تقترب فاضع على طول الوفا، ومن تبتعد انشف وحس بالقهر. عباس خذني وياك يم الخيم، خليني اروى اطفال وادفع خطر. المن اظل مطروح بس للشمر، الشمر يشرب كون سم وزهر. الله يسألكم، هاي من باب النكتة. ما بي قل القدر وياك خلي يختلف، عباس قل القدر وياك خلي يختلف، ما بي يظل منكوب طول الدهر، ما بي يظل للحكي المو حلو كل ساعة طلع للطوايف عذر. عباس ترست ريتي ريحتك، شفك ينقط خير ويظل اثر، سحقت اجدامك عافية العلة تبد اللي تواقف تبقى فوق الشهر، سحقت اجدامك عافية العلة تبد اللي واقف تبقى فوق الشهر، حتى ارتوي من خير جدمك وشم واشعر بطعمك يا ألذ الشجر. يا فرح حيدر بيك كل شي وجد، الما خذ من مراد شفك خسر، هنيال زينب بيك حق تفتخر، هي الوحيدة ببيتها يطب قمر. الله يسلمكم. وإلى قصيدة حواء، قصيدة العطوة. عندما رأى جبرائيل عليه السلام بطولة الإمام العباس يوم العاشر وما صنعه هذا الفارس الحيدري، ذهب جبرائيل إلى آدم لكي يخبره بما جرى. جبريل لادم راح سولف ويا، الله عليك، الله يسلمك. جبريل لادم راح سولف ويا، قال له صارت بالطوايف بلوى، قال له شنه اللي جرب ولد الصار، قال له هين اخبار جايب حلوه، قال له عركه اليوم صارت بالكون بين الشرك كله وامام التقوى، قال له ما حد بينهم طب حايوز ياخذ له هدنه لو علق بالقوه. عليكم السلام، حياك الله سيدي. جبريل لادم راح سولف ويا، قال له صارت بالطوايف بلوى، قال له شنه اللي جرب ولد الصار، قال له هين اخبار جايب حلوه، قال له عركه اليوم صارت بالكون بين الشرك كله وامام التقوى، قال له ما حد بينهم طب حايوز ياخذ له هدنه لو علق بالقوه، قال له عركه باطل وحق عالدين وهو القلب هالبيه ناخذ عطوه. الله يسلمك. قال له ما حد بينهم طب حايوز ياخذ له هدنه لو علق بالقوه، قال له عركه باطل وحق عالدين وهو القلب هالبيه ناخذ عطوه. عباس كان بكل شيء مقلد حسين، وحسين امامه وصدر له الفتوى، قال له كون تصير بيهم صفين شمخ الجبال اليوم حدرك تهوى. عباس وحسين اعتناله وصاه بلا وصيه مكتبوه ايش سوى. المهم ما طول عليك انطر جيش صوبينهم صور الحشرهم دوى. ادم يقول له من الظهر طبع الطاب ريحه لحم محروق كون مشوى. الله ادم يقول له من الظهر طبع الطاب ريحه لحم محروق كون مشوى. حور ده بشرك حلمك تحقق صار. جبريل قال لادم ايش حلمه تحول؟ قال انا شافت بالحلم ذاك اليوم فارس حديد الكون بيده الاول، بكيفه يحيي بايده ويموت بيده، العطشان من طيبه بعذب يتروى. كل ظنها عيسى بالحرب لو داوود لو موسى يا سيف على كل شي تطوى. ها حوا مو قلت لك علي لو عباس اكثر اثنين تطوعوا للخوه. الله عليك، الله عليك، الله يسلمك. ها حوا مو قلت لك علي لو عباس اكثر اثنين تطوعوا للخوه. عباس هذا الشفه طر بطن الجيش وهو القلب صوبين، قلت لك هو معروف شمرة حيدر بذي الفقار يتنومس بحربه ويحس بالنشوه. هذا ادم يسولف، معروف شمرة حيدر بذي الفقار يتنومس بحربه ويحس بالنشوه، بصلب كان وهدنوه يطق ابليس من ما سجد له وجاب ذاك الطروه، قال له فشله من الله مديد عليك بس انا علمك من ينزلك جوه. الله يسلمك. بصلب كان وهدنوه يطق ابليس من ما سجد له وجاب ذاك الطروه. قال له فشله من الله مديد عليك، بس انا اعلمك من ينزلك جو، اكسر قفاك وعود قدها انت وقوم، ظهرك اكسر بين نصه وعلوه. عباس شيخ اهل الحرب عنده شهود، سيرت روس بسيفه من دق قهوة. الخوف عدوى وصار ما يبث الخوف، وبساعة طشت بالمعسكر عدوى. وعباس احلى من القمر، كان ينور القمر ياخذ من ضواه وزهوه. يلتفت كان اهل السماء تموت عليه، والحور ديها تقطعت مو نسوه. سلامتكم. الله يسلمك.